السلام عليكم، اهلا وسهلا المتتبعين. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم ماسك رائع بزاف بالنسبه للبنات اللي بغاو يسمنوا الوجه ديالهم، يعمروا الخديدات ديالهم، ويولي الشكل ديالهم بحال الشكل تفيفيحات تماما. يعني شي حاجه واعره، شي حاجه رائعه، شي حاجه اللي مجربه والله العظيم. انا ما كنبغيش نحلف على هذا الشيء، ولكن هذا الماسك بالحلوف والمكونات ديالو بساطين جدا ومتوفرين في اي دار، والنتيجه ديالهم غزاله من الاسبوع الاول. غادي تلاحظي واحد الفرق بزاف في وجهك. الا بغيتي تطبقي هذا الماسك لوجهك كامل، طبقيه الى النيف، ما تقيسيش نهائيا. الا بغيتي مثلا ترفعي غير الخدود ديالك، تنفخيهم شويه، ديري هذا الماسك. وضروري من المداومه، الماسك واعر على التجربه، شي حاجه اللي واعره، كيجبد الوجه، كيحارب التجاعيد وكيصفي الوجه، كيعطي واحد النظره اللي زوينه بزاف. بوتوكس طبيعي 100%. والماسك ديالنا هو واجد معنا. قبل ما نطبقوا هذا الماسك كنستعملوا تقشير، يعني كنقشروا البشره ديالنا باش نفتحوا المسامات، ومن بعد كنغسلوا بالماء يكون دافي والصابونه اللي كتستعملي عاد ديري هذا الماسك. ومن بعد كتخليه واحد 30 دقيقه اللي هي نص ساعه، عاد كتغسليه. انا هذا الماسك غادي نديرو لوجهي كامل بحال هكا، وانتوما كيبقى لكم اختيار الى النيف، ما تقيسوش نهائيا. ماسك رائع بزاف، يعني بوتوكس طبيعي 100%. يعني شي حاجه رائعه. الا جربتي هذا الماسك ما غاديش تندمي عليه نهائيا، وكيصفي الوجه بواحد الطريقه اللي زوينه بزاف. وتبيض ما نقولكمش، يعني واعر وكيحارب على التجاعيد، كيقضي على شي حاجه سميتها تجاعيد. هانتوما بحال هكا، وكنخلي على وجهي مده 30 دقيقه. عاد كنغسل بالماء يكون شويه دافي، ومن بعد كديري شي زيت، يعني شي زيت اللي كتساعد في زياده الوزن، مثلا زيت لوز الحلو، زيت ارغان، اي زيت عندكم كديريه مور هذا الماسك. وصافي. هذا الماسك كنديروه بالليل ماشي بالنهار. ها نتوما بحال هكا. ملي كنطبقوا هذا الماسك حاولوا ما تهضروا ما حتى حاجه، خليوه حتى دوز 30 دقيقه. الا بغيتو تسمنوا وجهكم بالسرعه، ديروا السلوفان ولا شي حاجه تكون سخونه، ولا شي ميكا ولا شي مهم ولا ماسك، كديروا على الوجه ديالكم، كتنفسوا غير العينين ديالكم والنيف، وكتخليو هذا سميتو حتى يشرب مزيان. كدوز 30 دقيقه، ومن بعد كتغسلي وجهك. يعني غادي يعطيكم نتيجه في اقرب الوقت. يعني شي حاجه اللي واعره بزاف. صافي. هذا هو الماسك ديالنا، غادي نخليه حتى دوز 30 دقيقه، عاد غادي نغسلوه. هذا الماسك كيدار حتى لليدين، يعني اي بلاصه بغيتي يعني تزيدي شويه في الوزن ديالها، ديري هذا الماسك وداومي عليه. يعني ضروري من المداومه. الوصفات الطبيعيه تعطيو نتيجه، ولكن خصك تداومي عليهم، غادي يعطيك واحد النتيجه اللي زوينه بزاف. يعني هذا راه بوتوكس طبيعي 100%. الا بغيتي الخدود ديالك يكونوا منفخين طالعين فوق، ما كاينه ترهل لا حتى شي حاجه، ديري هذا الماسك وداومي عليه. على بركه الله. غادي نحتاجو شي اناء بحال هكا فين غنصايبوا الماسك ديالنا. والمكون الاول اللي غادي نحتاجوه في هذا الماسك هو التمر البنات راه مهم جدا للبشره. بزاف ديال الناس ما كيعرفوش الفوائد ديال التمر بالنسبه للبشره. هنا عندي 5 ديال التمرات، ها نتوما يكونوا شويه رطبين بحال هكا، وحيدنا لهم العظم من طبيعه الحال. ها نتوما 5 ديال التمرات. هذا الماسك ما كيخسر ما والو، واخا يبقى لينا مده سيمانه في الثلاجه. ها نتوما كما كتشوفوا 5 ديال التمرات، وحيدنا لهم العظم ديالهم. والمكون الثاني اللي غادي نحتاجو في هذا الماسك هو الزبيب، اللي هو العنب مجفف. ها نتوما كما كتشوفوا، يعني غادي نحتاج منه حتى هو 2 معالق كبارين عامرين مزيان ديال الزبيب. ها نتوما بحال هكا. يعني هذا الماسك رائع جدا، شي حاجه اللي زوينه بزاف. المهم درت 2 معالق كبارين عامرين مزيان ديال الزبيب، اللي هو العنب مجفف، كل واحد شنو كيسميه. والمكون الثالث اللي غادي نحتاجوه في هذا الماسك اللي رائع بزاف، اللي كيتعتبر بوتوكس طبيعي 100%. ها نتوما البنات، هو زريعه الكتان. زريعه الكتان راه مهمه جدا، كولاجين طبيعي 100%. بالنسبه للبنات اللي كيعانيو من تجاعيد في البشره ديالهم، ما عليكم غير بهذا المكون رائع بزاف. كتقضي على شي حاجه سميتها التجاعيد. غادي نحتاج منها 2 معالق حتى هي بحال هكا. يعني ماسك خطير بزاف. اللي ما مجرباش هذا الماسك ما مجربه حتى شي حاجه في حياتها. ها نتوما بحال هكا. وصافي. هنا غادي نحتاجو الماء عادي. ها نتوما كما كتشوفوا غادي نحتاجو القياس، يعني حتى نغطي هاد المكونات بحال هكا.
يعني ما نكتروش من الماء بزاف. ومن بعد غادي نغطسوهم بحال هاد الطريقه، وغادي نخليهم يباتوا الليله كامله حتى يطلقوا هاد المكونات بعضياتهم. ها نتوما يعني غادي نرقدوهم ونخليهم الليله كامله. صافي بحال هكا، يعني ما نكثروش الماء بزاف، يعني غنديروا غير القياس اللي غنحتاجو، يعني غير نغطي هاد المكونات بالماء صافي فقط. وهنا المتتبعين من بعد ما دازت ليله كامله على هاد الوصفه، هانتوما كما كتشوفوا شتو شحال خطره. هانتوما يعني ضروري نخليوها الليله كامله حتى يرقدوا هاد المكونات مزيان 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 مزيان. شوفوا الزبيب شحال نفخ، والتمر كذلك، وزريعه الكتان. يعني هادشي راه كيشهي الصراحه، غير كوليه بحال هكا. دابا غادي نجيب شي مولينيكس ولا المهم كل وحده وفين كطحن المسائل ديالها. انا كنطحن غير في هادي، غير في هاد الماكينه صغيره. هانتوما غادي نديروا هاد المكونات هنايا ونطحنهم، ومن بعد نرجع نكمل معكم الطريقه ديال الماسك. ومن بعد المتتبعين ما طحنا هاد المكونات هانتوما كما كتشوفوا. وهنا غادي نحتاجو شي صفايه بحال هكا، بحال هاد الشكل. ومن بعد المتتبعين ما صفيت هاد المكونات هانتوما كما كتشوفوا. هاد التخت يعني ما غاديش نرميه، هانتوما غادي نزيد عليه واحد شويه ديال زيت الزيتون وشويه ديال السنيده، ومن بعد غادي نفرك به البشره ديالي. راه واعر مقشر خطير جدا، يعني حتى حاجه ما كتضيع. هانتوما بحال هكا. والمكون اللي غادي نحتاجو في هذا الماسك هو البكبوكه. البكبوكه رائعه حتى هي في زياده الوزن، شي حاجه اللي زوينه بزاف. هانتوما كتباع عند العطاره، موجوده ديال التجميل ماشي ديال زياده الوزن، يعني كاين فرق بيناتهم. راه فيها بزاف ديال الانواع، كتجيبيها وكتغسليها من طبيعه الحال وكتنشفيها، ومن بعد كطحنيها وكتحتفظي بها، كديريها في شي اناء بحال هكا، يعني كتكون مطحونه ومغربله مزيان بحال هكا. هانتوما غادي نحتاج منها معلقه كبيره عامره مزيان ديال الكبوكه، كبوكه ديال التجميل رائعه حتى هي، راه غزاله بزاف على التجربه، يعني زوينه زوينه. وغادي نخلط هاد المكونات بعضياتهم. والمكون الاخر اللي غادي نحتاجو في هذا الماسك هو مايزينا. مايزينا غنيه عن التعريف، انا بعدا بالنسبه ليا كتعجبني بزاف، يعني زوينه بزاف، كترطب وكتبيض وكتعطي واحد النتيجه اللي زوينه بزاف للبشره ديالنا. ها نتوما اللي هي نشا الذره، غادي نحتاج حتى هي منها معلقه، يعني معلقه عامره مزيان ديال نشا الذره. هذا هو اخر مكون في هذا الماسك. يعني بلا ما تعكزوا على هذا الماسك، اي وحده اللي غادي تشوف هذا الفيديو استعملي اختي هذا الماسك وردي عليه الخبر، شي حاجه اللي زوينه بزاف، شي حاجه اللي غادي تنفعك بزاف بزاف. ها نتوما كما شفتوا يعني معلقه ديال المايزينا. ودابا غادي نخلط هاد المكونات حتى يتجانسوا بعضياتهم، وغادي نخليوهم واحد شويه عاد غادي نطبقهم على البشره ديالنا. وصافي المتتبعين من بعد ما خلطنا هاد المكونات مزيان مزيان مزيان، يعني ضروري نخلطوهم مزيان حتى يتجانسوا بعضياتهم. ها نتوما كما كتشوفوا هذا هو القوام اللي خصنا نحصلوا عليه، ما يكونش قاصح بزاف وما يكونش جاري بزاف في نفس الوقت. ها نتوما يعني الخليط خصو يجي بحال هكا تماما. يعني هذا الماسك رائع جدا، الا شتي اختي هذا الفيديو ما تفلتيش هذه الفرصه، يعني فرصه ما كتعوضش. بوتوكس طبيعي 100%. الا بغيتي وجهك ديما يكون زوين ومجبد والحنيكات طالعين الفوق بحال التفاحات، استعملي هذا الماسك. والمكونات ديالو كما شفتيهم شي حاجه اللي بسيطه بزاف. هاد المكونات اصلا تيكونوا عندنا يعني شي حاجه اللي بسيطه، ولكن النتيجه ديالهم غزاله غزاله غزاله، عامرين بالسعرات الحراريه. هاد الكميه ما كتخسر ما والو، يعني كنحطوها في الباب ديال الثلاجه وكنسدو عليه، ضروري نسدو على هاد الماسك باش ما يخسرش. ومن بعد كنديروا نهاريه ونهار لا، نهاريه ونهار لا، حتى نحصلوا على نتيجه. من بعد ما كتسالي هاد الكميه
يعني كنعاودو نصايبو الكميه اخرى. يعني شي حاجه اللي رائعه، شي حاجه اللي عاد تجربه. هادشي انا كنستعملو راسي شخصيا، يعني ماشي غير كنصور معكم. هادشي انا كنحتاجو انا راسي، يعني شي حاجه اللي رائعه، شي حاجه اللي كتحمقني. انا كنحماق وكنتسطى على هادشي طبيعي. يعني كيعطي واحد النتيجه اللي زوينه بزاف. الا داومتي عليه واستعملتيه بالطريقه اللي شاركت معكم، يعني من اسبوع الاول غادي تشوفي واحد الفرق بزاف في البشره ديالك. يعني ضروري داوموا عليه، زوين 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 وما عندك مناش تخافي. وكيجي مع انواع ديال البشره. ملي كنبغيو نطبقوا هذا الماسك ضروري كنديروا واحد المقشر قبل ما نستعملوا هذا الماسك باش نفتحوا المسامات، ومن بعد كنطلسوا هذا الماسك وكنخليوه 30 دقيقه وكتغسليه. يعني شي حاجه رائعه. هذا هو الماسك ديالنا اليوم، ونتمنى يعجبكم وما تبخلوش علينا بواحد لي لايك. الله يجازيكم بخير. وبالنسبه للناس اللي ما دايرينش المتابعه قناتي، ديروا المتابعه باش يوصلكم كل ما هو جديد. يلا تهلاو في راسكم، حتى لا فيديو الجاي ان شاء الله. الى اللقاء.